صباح النشاط الطيب والجميل والسمحة لكل مشاهدينا في كل مكان، حلقة جديدة من صباح الشروق. أتمنى أن تنال الرضا والاستحسان والقبول. موضوعات ومحطات منوعة عبر صباحاتنا الندية. أهلا وسهلا يا حمد، صباح الخير. صباح الأنوار يا حمزة، صباح السعادة والأمنيات الطيبة لكل السادة المشاهدين الكرام عبر صباح الشروق وشاشة الشروق. إن شاء الله بداية أسبوع موفقة الجميل، نتمنى تنال رضاكم واستحسانكم ونقدر نلامس فيها كثير جدا من الواقع المعيش. سنعمل نحن يا وطني لنعبر حاجز الزمني. يمكن بداية المشوار الصباحي ونحن نرسل التحايا والأشواق والأمنيات الطيبة للأهل والأحباب يا حمزة في مدينة كسل الخضراء المترعة بالجمال، وبنقول إن شاء الله كسل تعود إلى مجدها وإلى تاريخها الطويل بالتعايش السلمي والتواصل مع بعضهم البعض. حبيت عشانك كسل هي أغنية البداية من الشاعر إسحاق الحرنجي وأداة تاج مكي. عشقت أرض الدار شاربة من ريحان، كل ما الزمان الخاني يا ريت ولو كان خانك، كل ما الزمان الخاني يا ريت ولو كان خانك، ايه جرت وتنكرت ليه بخيار وعشانك، قدر عشانك كسلان، حبيت عشانك كسلان، خليت دياري عشانك، شكت أرض الدار الشاربة من حبيب ما خانك من نور بسمتك عاش، أنا تاني ما بتلقاني يوم في طريقك قاصد مكان كسلان، حبيت عشانك كسلان.